Hi guys، كيفكم؟ اليوم رجعنا لكم فيديو جديد، واليوم رايحين على الصالة مع بعض لأنه اليوم عندي عيد تحرير. حيجي أرنوب الحبوب، حنصور لكم كل شيء انتم بتشوفوه. لا تنسوا تحطوا like واشتراك وتفعلوا زر الجرس. يلا bye. وهلا بدنا نساوي شعرات لولو ونروح على المسرحية ونرجيكم كل التفاصيل. هاي ال look النهائي، واكتبوا لي تحت بالتعليقات انه حلو ولا ما حلو. مسرحية. حلو. يلا تعالوا معنا على المسرحية. مبسوطة والله. لو فيقت على المدرسة ما فاقت دغري، ما بس مسرحية دغري نطت نط. كثير متحمسة على المسرحية. بس شوي، بس شوي. شوفي، wow، الله الله. صورنا محمود، تعال قبل ما نصور، تعال تعال عشان تطلع الصفحة. تعال يلا، تعال تعال. غمضي ماما، غمضي، بسم الله. خليكي غمضي عين، لا تفتحي، شايفة، لا تفتحي، فتحي، لا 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 لا، مشي، لا لا مشي. تعال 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 عندي. تاتا حلوة حمودة، يلا اقعدي. يلا. مريم، اطلعي لفوق. واحد، اثنين، ثلاثة، أربعة، خمسة، ستة، سبعة، ثمانية، ثمانية، ستة. طب شو رأيكم اللي ما بيشارك؟ كذا بيشارك. شو رأيكم؟ مين يشارك الثاني؟ هلا شاركي بالثانية؟ أنت والبنوتة. هلا قديمهم بالثانية، okay؟ استنى، واحد، اثنين، ثلاثة، أربعة، خمسة، ستة، سبعة. هلا حنحط موسيقى. حنحط موسيقى. مريم. بدنا ندق على الكراسي. بس وقت الموسيقى نكون قاعدين على الكراسي، واللي ما بده كرسي يكسر. جاهز موسيقى؟ جاهزين؟ صفر بعضنا. هيك هيك دويرة. جاهز؟ اعطيني موسيقى. مين؟ ايوه ايوه. مرحبا، شو اسمك؟ شو اسمك؟ سمعوني زقفة لحتى أعطوني كرسي. سمعوني زقفة لليا. استعدوا يا أصدقائي الأطفال لكي نتعرف على الأصدقاء. ها هي رحلتنا قد بدأت. جينا جينا. مسرحية. وقد تعلمت هذه المهنة من جد دار الطبوس الذي هاجر إلى بلاد الواق. والآن يا أصدقائي سوف أبدأ عملي. أبو مسمار، يا جاري أبو مسمار. إنه جاري الطنبوري. تفضل جاري تفضل. مرحبا يا أطفال. مرحبا أبو مسمار. مرحبا يا أطفال. نايمين. مرحبا لكم كلكم. مرحبا أبو مسمار. كيفك؟ شو أخبارك؟ كيف شغلك؟ الحمد لله، يلي بيرضى بعيش. اي والله اللي بيرضى بعيش. اللي جاري ما بدك تشتري من عندي حذاء جديد؟ لا لا لا، حذاء جديد وأنا سعيد به. هلا هذا جديد هذا؟ ايه جديد، شو بو؟ يا أصدقاء شوفوا لي، هلا هذا جديد شيء؟ أبو مسمار، أنت ليش ما السلم بالعرض؟ حذائي أنا خفيف. تخيل يا أبو مسمار، تخيل. تعودنا عليه وتعود علي. بيقول هني صفر له بيجي لعندي. مو هيك كمان؟ صرت البسه وانا مغمض عيوني. شو هاد؟ فيك تفرجينا كيف بتلبس الصباط وانت مغمض عيونك؟ سهل، شو سهل؟ عدك غمض عينك هلا. واحد، اثنين، ثلاثة. نسيت. لك هي ما بتصب بهذا الاتجاه، هي بس تصب بهذا الاتجاه. غمض عينك هلا. واحد، اثنين، ثلاثة. والحذاء؟ ايه يا مسمار، يا رب عندك مظبط. يلا خيرا غيرا، جرب مرة ثانية. اللي جاري؟ نعم. شو اخبار جدك اللي هاجر بلاد الوطن؟ اخ يا جاري اخ، بتصدق انه ما وصلتني منه رسالة من زمان؟ ان شاء الله انا قريب بتصل رسالة منه وبطمن عنه وعن احواله. الله يسلمك يا جاري، الله يسلمك. وهلا حنسمع بنروح نتغدى لاني جوعان. بدك تتغدى؟ ايه. لك يا جاري، شو طابخ اليوم؟ بس هيك جيب لنا شيء سكبت. والله يا ابو مسمار طابخ لك اكله كثير طيبة. شو هي؟ طابخ لك؟ لك طابخ لك؟ لك طابخ لك؟ ايه؟ زيت وزعتر. طيب. أبو مسمار يا زوجي العزيز. وليك اجت مرتي، الله يعيننا على هالليلة. تفضلي يا مسمار، تفضلي. لك ولي على حظي، ما بقلي غير ام مسمار، لك اشتهيت هيك شي مرة اسمع منك شي كلمة حلوة. يا بنت الحلال بتعني لنا بمسافة، شو بدي احكي لك؟ بتعرف شو جوز رفيقتي شو بيقول لها لمرته؟ بيقول لها يا احلى وردة، وكمان جوز اختي بيقول لها ايه شو هالريحة الطيبة يا ياسمين الشام. يا بنت الحلال، جوز رفيقتك بيا عود، جوز اختك بيا عطور، وانا بيا احذية. على كل حال لا تزعلي، رح سمعك كلام حلو. عن جد ابن عمي؟ اسمعي. يلا. يا مسمارة قلبي. شغال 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 كمل. يا شوافة روحي، يا ضمان حياتي. الله يسامحك. على كل حال خذ الفزة هي فنجان. ايه على راسي، تسلم عينك. متى بتكون جاهزة؟ ابن عمي، بدي اقول لك شغلة. تفضلي. أنا والله كثير عم استحي وقت يسألوني نسوان الحارة شو بيشتغل جوزك، يعني شو بدي اقول لهم بيشتغل كندرجي؟ يا بنت الحلال ليش ما تستحي؟ الشغل مو عيب، بقنعك؟ ايه. هلا الحكيم لما بيفزع صباحه لعند مين بيروح؟ لعندك. والاستاذ لعند مين بيروح؟ لعندك. والمهندس والمحامي والكبير والصغير لعند مين بيروحوا؟ لعندك لعندك، فهمنا. وبعدين مثل ما بيقول المثل، المهنة أمانة والفقر. والله مزبوط كلامك. ابن عمي، شو بتحب اطبخ لك اليوم؟ اللي بدك اياه، كل شيء من ايديك طيب. ماشي عن اذنك. تسلم معك، الله معك. والآن يا أصدقائي سوف أكمل عملي. هو كيف تسلم؟ أنا صاحب بريد بعد له رسالة بجيبه. رسالة بالضبط. يا أهلا وسهلا. هاي الباب اليمين؟ ايه ذاك الجو الساعة. كبير. ايه. ناديه من هون بيطلع لك. طنبوري؟ يا طنبوري؟ يا أصدقاء نادوا معي الطنبوري مع بعض صوت واحد. عدنا ثلاثة وبننادي مع بعض، 1 2 3. لك مين؟ لك إذا قلت لك إنه جاز واق واق شو عم تقول؟ طول بالك، أنا مو جدك. عمي عمي سميرة، تعال تعال. والله انا اليوم اشتقت لك كثير. طول بالك، شو عم عندك طالع لشوارع؟ ليش لهون؟ هلا هو نفس الدقن بس مو عندك. مو؟ لا، هذا ساعي بريد جايب لك رسالة من جدك الطنبوري السادس عشر. ساعي بريد؟ ساعي بريد، طول بالك. طنبوري فكرة عودة. ايه انا طنبوري. شكرا. مسمار؟ نعم. حبيبي انت. نعم، وين الرسالة؟ أنا ما بعرف أقرأ. اخس عليك يا مسمار، ما بتعرف تقرأ؟ يا عيب شو، يا عيب شو. إيه، ما بدك الهالقد، اقرأها أنت. مسمار؟ نعم. لا تفشلني قدام العالم، أنا ما بعرف أقرأ كمان. كمان هات لك بعد إذنك أخي، فإن رسالة بكفي. تكرم عيني. الله يكرمك. بعد التحية والسلام، أعلمكم بوفاة جدكم الطنبوري الكبير. جدي جدي مات. الله يرحمه. جدي. وينبئكم جدي مات يا الله يرحمه. كمل يا أخي. وينبئكم أنكم أصبحتم الوريث الشرعي لهذا الطنبور. شو عم تقول؟ أنت الوريث الشرعي لبيت الطنبور. يعني أنا ورثت كل ورثة جدي؟ كل ورثة جدك. الله يرحمك يا جدي، الله يرحمك يا جدي، الله يرحمك يا جدي. بعد إذنك، أنا صار اسمي طنبوري بيك. أهلين بالبيت، والله ما في شيء، بس أنا ورفقاتي اشتقنا لك، حبينا نطمن عليك نسلم عليك، زمان ما شفناك رحت على الشغل، ما عاد حسبت حسابنا بالفطور. لك أنا الشغل هذا ما صار معي كل هالمصاري. بعدين فطور؟ بدك الصراحة، أنا صاير عم بفطر بمطاعم فخمة، 5 نجوم، 6 نجوم، هيك شغلات. فوق فوق فوق. يلا bye bye، الى اللقاء، يعطيكم العافيه، bye. هلا خلصنا مسرحية. انبسطتي؟ هاي الرسمة. قلت لها ارسمي علم سوريا، ما قبلت، بدها فراشة.